سلام، قناة أجي تعلم الدارجة المغربية كترحب بكم في درس جديد. اليوم حوار باللهجة المغربية بسيط، حوار كيدور بين أنس وأمين. يلا نبداو على بركة الله. أمين: على سلامتك أصاحبي، صراحة توحشناك بزاف الغيبة هادي. أنس: الله يسلمك أمين، تانا توحشتكم بزاف والله، إلا هاد البلاد ما كاينش بحالها. امين: ايوا عاود ليا كيف دازت هاد المدة كاملة في السفر، كبرتي تما ولا مازال؟ كبرتي تما ولا مازال؟ الحمد لله دازت زوينة، ولكن الغربة صعيبة واخا يكون عندك كل شيء. امين: المهم هو دابا راك رجعتي لبلادك وبين حبابك، غادي نمشيو لواحد المقهى نبركو. صافي يلا بينا، راه ميت بالعرام ديال الهضرة وباغي نعاود ليك كاع كل التفاصيل. شارك في القناة وفعل الجرس باش يوصلك الجديد وقولي رايك على الحوار.